أفصل لك يا أبا عبد الله ببيات ملا عطية وطور ملا عطية. يا ريت يا حسين أفصل لك مصايب هالشفر. لو ريت يا حسين أفصل لك مصايب هالسفر. يوم ما يمكن أعدد يا خليص ولا شاش. ذاب جسمي من السارة ذاب جسمي من السارة ونعيمت عيني من السهر. هضمني ابن زياد يا ابن أمي وشهرني بكوفتي. خويا شرع على ذيك ليزي هاي متعوق جملها وذيك طاح الغطفي وذيك شال الضعن عنها وتركض بتالي الزمن والضارب من غير فاصل والقلوب مفتتة. خويا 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 كم سوق دخيلتها وكم مدينة وكم بلد جيت بيتامك على قبرك ولا لي جلد. تدري بركوب الجمل وتدري بركوب الجمل ينحل يا خويا للجسد. وانا ابو فاضل كفيل وصلوني الحفرتين. وين ابو فاضل وين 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 تطلعوني من خدوري يا اخوتي وذاك الدلع. للمذلة والهضم والضيم وركوب الجمال جيت والله مأمنة جيت والله مأمنة وحولي من أخواني أبطال. ما دارت الدهر يفجعني بأخويا وعزويته. خويا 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 بهالأرض عباس قطع جفوفه وطاح العلم. بهالأرض عباس قطع جفوفه وطاح العلم. بهالأرض شيخ العشيرة استخرج وقلبه بسغر. هالأرض هجموا علينا وشتتونا من الحرم والولي مرمي وعينا تشوف حالة نسوته.